ضيفنا المرة هذه جانا من جابس، خليفة حامد، صباحك فل وياسمين بالقفه التونسيه. صباح النور. بالقفه التونسيه، رفيقه دربك. رفيقه دربك. صباح الفل والياسمين. صباح النور. حامد، بالطبيعة انت صانع محتوى من نوع خاص. صانع محتوى تسويقي للسياحة التونسية بالجنوب. هذا هو، وللصناعات التقليدية. تقليدية، نعم. وللصناعات التقليدية. حبيت نحييك لانه هالقفه هذه جابت وجالت اكثر من ولاية، تقريبا القائمة قريب توفى. قريب زوز ثلاثة ولايات ان شاء الله. ممتاز. Donc نذكروا بالفكرة للي ما يعرفش فكرة القفه، القفه هذه شنو فكرتها، شنو فلسفتها، وعلاش تدور من ولاية لولاية؟ هي فيديو جاية spontanée، هبطنا لتونس عام الاول، عندنا قفة حبينا نهبطوا لل centre-ville، اعطونا كلمة على جابس في الجنوب التونسي باك القفه هذيك. عملنا فيديو هبط على السوشيال ميديا، ضربك الفيديو هذاك. ولات العباد تتبع في المحتوى. تعالوا لسوسه، تعالوا المهدية، تعالوا، من ساعتها بدات الحكاية. Donc الفكرة انه بالقفه هذه نستدعاو الناس انها تكتشف جمال تونس. اكيد. هكا ولا في كل الاتجاهات؟ هي كل ولاية عندها حاجات. جابس مثال معروفة بالسعف وبالقفه وبالمظله وبالحنه. معناها كل ولاية عندها. حبينا نسوقوا احنا المنتوج هذايا في كامل الولايات التونسية. ممتاز. ونعاودوا نذكروا انت déjà تراهن على التقليدي من القفه نبداو. أكيد. اللي هي ال matière نتاعها الحلفه وال matière نتاعها كلها تونسية. تونسية اكيد. السعف حاجة بسيطة اما فيها شوية تعب وخدمه، برشا عباد نوجه لهم تحية اللي يخدموا فيها زاد، راهي فيها برشا معاناة باش نحمل نخله وتشيح وتخدم، فيها برشا معاناة. ممتاز. والقفه هذه الحاويه، ولكن المحتوى زاد محتوى تسويقي. تسويقي. donc شنو نلقاو في وسط هالقفه هذه اللي هما حاجات تونسية نتاعنا، ريحه تونس. ريحه تونس، الحنة، الملوخية، الحاجة قفصيه يعني. اي مظلة، برشا حاجات، المروحة القبسيه. حبوا خليفة الناس اللي التقيت بهم الفكرة، يعني نحس ياسر c'est spontané، حاجة تلقائية عفويه. اي انا قبل ما نهبط اختي ايناس الولاية معين، نهبط نقول راني غادي جاي لسوسه المهدية، برشا عباد تستنى في القفه القابسيه. برشا عباد تستنى. طول تاخذ الميكرو، جابس محلاه، جابس سمحه، جابس كذا، وطول تحب على القفه القابسيه. ممتاز. اللي احنا علاش شجعنا ونشجعوا اصحاب المحتويات خاصة الذكية خلينا نقولوا والايجابية، لانه اليوم لازمنا مبادرات اخرى خليفة، وهذايا نقولوه اليوم، يعني نقولوه حتى بالمنبر هذايا تسويقية. يعني اليوم لازمنا افكار جديدة متجددة. اكيد لازم تلعب على السوشيال ميديا، معناتها ما دامك انت عندك محتوى باهي توصل فيه وتخدم بابسط الاشياء زاد، حتى من لا شيء تصنع الشيء. تخدم بحاجة بسيطة مش توصل الحاجة المعروف بها الولاية هذيك، ولا حاجة معروف بها الجنوب، ولا تونس ككل. وقديش عندنا شوف ساعة تصاور هذوما. شكرا للزملاء، شكرا لك خوله زميلتنا في الاعلامية، محلاهم هالتصاور هذوما، قديش يختزلوا جمال تونس والتوانسه، التوانسة العفوية نتاع التوانسة. قل لي خليفة، قديش عندك من abonnés اليوم؟ اليوم هذه هي اللغة يظهر لي، هذه الحسبة كيفاش؟ هو كل مرة نعمل compte يتبيراتا، يرحم من الناس الخير، كل مرة نعمل compte يتبيراتا، كل مرة كيفاه، مرة 400 مرة 500، الناس قاعدة ثم ناس تخدم في محتوى تعمل عصا في العجلة، donc ربي يهدي. احنا حاليا تو قاعدين باش نكملوا 3 ولا 4 ولايات، وان شاء الله باش نخرجوا خارج تونس، باش نسوقوا السياحة التونسية، مش القفه القبسيه، القفه التونسية تو. ممتاز. donc باش تولي القفه التونسية تابع وطني ان شاء الله. عندنا باش نشوفوا ان شاء الله الامارات، قطر، الجزائر، ليبيا، ان شاء الله، ان شاء الله هذوما بحول الله ان شاء الله. ممتاز. باهي، عندنا القفه التونسية وعندنا الكوجينه التونسية، فكرة بدات مع رمضان، مع قبل رمضان ولا قبل رمضان؟ قبل رمضان حبينا ندخلوا بالقفه، ندخل الكوجينه التونسية، حتى هي كل ولاية عندها عادات وتقاليد والماكله المعروفة فيها الولاية هذيك. بدينا بالكوجينه التونسية في جابس. دخلنا مع الشيف وفاء وعملنا بركوكش جابسي وضرب بالفيديو ما شاء الله. راهنتوا على التراث اللامادي هذايا في موروث غذائي اختصاص الجهة. اختصاص الجهة، هي كل ولاية عندها عاداتها وماكلتها ومعروف بها. بدينا في جابس، عملنا البركوكش الجابسي بالجديد، وكان فيديو ما شاء الله ضرب وطلع. تو ولت برشا عباد تبعث لي تعالى نصوروا في ولاية معينة، تعالى كذا. ان شاء الله. وصورنا في صفاقس المرة اللي فاتت، المرقه صفاقسيه معروف بها صفاقس. ان شاء الله تو باش نكملوا الولايات الكل. ممتاز. اليوم شكون يدعم خليفة؟ يعني المبادرة فكرية ذاتية، فردية، فردية يعني ذاتية شخصية تحمست لها انت وتحمسوا لها برشا عباد في جابس وفي الجنوب الكل. اي، ولكن يعني تستحق اليوم المبادرة دعم اكبر. تستحق والله. هو اختي ايناس تستحق للامانه، على خاطر قاعد المحتوى يتعرف في تونس وخارج تونس. تو تجيني برشا تليفونات ومساجات، تعال بحذانا كل هات القفه القبسيه، معناتها يلزم التشجيع، يلزم التشجيع. امور كيما هذه يلزم فيها التشجيع. ممتاز، واحنا ما احوجنا باش نروجوا سياحتنا وصناعاتنا التقليديه. الحقيقة انا نسعد برشا كي نقدم اصحاب المحتوى، لانه في الوقت اللي فما اصحاب ما عندهمش محتوى من اصله، نلقاو ناس قاعدة تراهن على محتويات جدية و خلينا نقولوا ايجابية زادة. ايجابية اكيد. يعطيك صحة خليفه. عايشك، حبينا يبارك نحيوك. لك. donc ال tour الجاي وين نلقاوك؟ ال tour الجاي ان شاء الله في ولاية ماشيين، عندنا قفصه وتوزر، ان شاء الله نكملوا الولايات هذوك ان شاء الله. وبعد عندنا حفلة كبيرة ان شاء الله باش نعملوها في جابس، الاحتفال بال 24 ولايه، برشا فنانين صحابي ممثلين باش يجوا بحذايا جابس غادي. اي باهي، donc هذايا تتويج باش تتويج ان يكون شاء الله. وتكون لما وعلى فكرة خديت اواخر 24 افضل صانع محتوى تسويق للسياحة التونسية في تونس على الصعيد الوطني. اي، لانه بالحق لانك قاعد تخدم معناها في drapeau تونس. مش هذايا بالسهل خلينا اختي نقولوا. مش تسافر من ولاية لولاية وتعب وسفر والحمد لله. وهذاك علاش سالتك خليفه، قلت لك اليوم مبادرة فرديه، ولكن قديش مهم اليوم انه هيكل الدولة تدعم هالمبادرات اكيد، وننصح هذه. اي واحد اختي ناس عنده محتوى باهي وراقي ويفيد البلاد يعمل على ربي، حتى من ابسط الاشياء، تليفون وكيتو، يبدا وينطلق. ويبدا على روحه. وعلى روحه. يبدأ على يلقى كان الدعم ويلقى كان الناس تحبه وتشجعه، بالعكس حاجة باهيه، يبدا على الصعيد الوطني وبعد حتى لو خارج تونس ان شاء الله. ان شاء الله. على كل احنا حبينا نصافحوك، قلنا عايشك. خليفة حامد في تونس ولا بد وانه يعمل استراحة لهنا بحذنا في البلاتو هذايا عايشك يا أختي. ونقدم المنتوج نتاعك المزيان برشا على التيك توك، على انستغرام. أي، كل على خليفة، ال social media. على ال social media على الكل. ال social media، على اليوتيوب زاد، كل شيء. ممتاز. يعيشك يلا يا يا سيدي، هذايا خليفة حامد كل ما يجي يعمل هالضجه المزيانه هذيا، ومحلاهم شبابنا وقت اللي يكونوا مبدعين وعندهم هالافكار المزيانه هذيا. نشكرك برشا خليفة، يعيشك ونشكر أختي. زاده مرتضى. مرتضى اورال أي. في الكواليس خلف الكاميرا اللي وثق في هالبلاتو هذا. أكيد، أي. عندنا توثيق double المرة هذه في المباشر، وعندنا مرتضى اللي نفرحوا برشا انه بحذنا. شكرا خليفه، ان يعيشك شاء الله أختي ناس، موفق. تحياتي ليك.